السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا أحلى متابعين في منوعات أم محمد الرفاعي، وجزاكم الله عنا كل خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وصحبه وسلم في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وصلى عليه يا ربنا في كل وقت وحين. صلوا على الحبيب. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين وكل الأموات أجمعين يا رب العالمين. النهاردة جايبة لكم وصفة سهلة وبسيطة من اقول لكم من قشر الموز. اعمل زي اللي كانت عامله فيديو الشبشب حشالها حله المحشي وهي قاعده حاطه رجل على رجل، ودخلت الفيديو ما لقيتش اي حاجه ولا اي لازمه للشبشب في المحشي. فمش عارفه، ربنا يصلح الحل للجميع ويهدي الجميع يا رب العالمين. ويلا بينا نشوف الوصفه بتاعتنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. دي هحطها لكم في الاول المقطع دوت، لان بعد ما سجلت الفيديو عملت بيهم، اخدت حته منها هشوفهم. يعني دي ممكن تفضل معاكي اسبوع في التلاجة لو زي ما انا قلتلك، وهتعملي بيها وهتحسي بانتعاش غريب جدا، وهتحسي انك كده زي ما بيقولوا فريش كده، مبسوطه كده يلا نشوف الفيديو من جوا بقى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. النهارده جايبه لكم وصفه سهله وبسيطه من حاجه بنرميها، وهتنعم ايدك جدا وهتنعم بشرتك ومش هتاخد دقايق منك، يعني حاجه بسيطه كده ووصفه سهله جدا. دي حته موز انا لقيتها في صباع موز. طبعا اكيد كل ما تجيبوا موز بتلاقي فيه صباع بايظ او حته بايظه، ما ترميهاش، حطيها في التلاجة ولفيها بكيس. انا كنت حطاها في الطبق زي دوت ولفها بكيس وحطيتها في التلاجة. تعملي بيها ايه بقى؟ تيجي بيها تدعكي بيها ايدك ووشك دقيقتين 3 وتروحي تغسليها. يعني مش هتاخد منك وقت ومش هتاخد منك مجهود، وحاجة بتترمي، خسارة انها تترمي، استفيدي منها للبشرة. الموز بينعم البشرة جدا جدا، وعن تجربة وهتشوفوا. ويعني تعملوها سواء لو لقيت حتة موز بايظة ما ترميهاش، تعملي بيها ماسك لوشك وايديكي او للشعر كمان، وبدون اي مجهود وبدون اي تعب. ولو ما كانش فيه حتة بايظة بقشر الموز، بس دي القشر ده انا بسيبه بجففه كده وبحطه للزرع كسماد للزرع. طبعا مش هنعمل بالقشر كده لما يكون القشر صابح، وانا عامله فيديو قبل كده لفوائد قشر الموز. ومعلش عشان بتاع الانابيب معدي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. معلش كان بتاع الانابيب ما شاء الله يعني كان مغطي على الصوت. زي ما قلت لك تعملي بها ماسك لايدك ولوشك دقيقتين 3 وتروحي تغسليهم بدون اي حاجه بميه عاديه خالص، وهتشوفوا النعومه. وبالذات النعومه دي احنا محتاجينها في فصل الشتاء لجفاف الجلد وجفاف البشره. وحاجه بسيطه، سواء اذا كانت حته موز عندك بايظه او ترميها وما ترميهاش، دي كنز عندك، او بقشر الموز وهو صابح تو ما تقشروا الصباع بدل ما ترميه ادعكي بيه ايديكي ووشك. وزي ما قلت لكم انا عامله فيديو قبل كده لفوائد قشر الموز، تدعكي بيه البشره على طول كده، او ان تعمليها حته زي ديت تروح اللي هو للشعر الخشن المجعد، هتهرسيها جامد وتروحي بقى عامله بيها شعرك وتسيبيها عليها حوالي 5 دقايق وتروحي جايه غسلها. هتشوفي نعومه فرق كبير جدا. ويا رب الفيديو يعجبكم ولو تستفيدوا بمعلومه صغيره والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.